الحقيقة أعزي نفسي وإياكم في بلدنا. الحوثي بنته إيران وربته وجعلت منه قوة سياسية وعسكرية غير عادية، ولكنها لم تخونه. لكن المشكلة احنا حينما استعنا بإخواننا وأصدقائنا وأحبابنا وأشقائنا، الأخير أخي باعني واستعمرني، أكل أموالنا وخيراتنا وثرواتنا وكل ما عندنا، ويدوا لنا شوية لو تقولوا صدقوا علينا يتصدقوا علينا وعادهم يمنوا علينا، وقالوا ما حررتوا صنعاء ولا عملتوا شيء. طيب ليش انتوا اللي فرقتوا جمعنا اصلا؟ فقلتوا لنا طارق في جانب، وعلي محسن والرئيس في جانب، وعيدروس ومدري من معاه في جانب، والمشايخ ومدري من في جانب. انتظرنا، حاولنا. شقيق فرق شملي وشتت شملي وجمعي واستعمرني. حتى الأتراك قلنا ما نشتري الأتراك حبا فيكم لأنكم مختلفين مع الأتراك، والأتراك إذا عملوا صدقوا، العاجم إذا عملوا صدقوا. إيران عملت وصدقت، وتحت ذريعة جناح إيران، جناح تركيا، جناح قطر، جناح عمان، جناح جدتي، جناح خالتي، الأخوان المسلمين، المدري إيش، شتتوا شملوا تحت ذرائع ومسميات ما أنزل الله بها من سلطان، وصدقوكم سذج العقول، ولا استطعنا حتى نتحاكى سابقا، لأننا أمام أكثر الناس مغفل، ما هو مدرك ما أبعاد ما يحدث. ما عاد معكم شيء الحين تقولوه خلاص. إيش عملتوا؟ معناكم شيء تقولوا لنا أنتم خجات أو المطبلين الذي معكم عاد معهم شيء يستطيعوا يقولوه لنا. خلاص الآن عقل حتى الغبي جدا جدا سيفهم، ما عاد معه ما يستطيع يطبل به أو يكذب به. أنتم إلى نهاية ما عاد، لا أنتم تستطيعوا تضحكوا على أي إنسان بجعل أنكم معنا تحالف من جميع الدول ما استطاع أن يهزم يعني مجموعة مسلحة أو أن لا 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 لا. قلتوا أنتم انتصرتوا ما زلتم، ما لا يمكن نزل كنا التي نحن فيها، ولا يمكن أن يزل المقاومة مكانها، ولا يمكن أن يستطيع أحد أن يتعدى مكانه، لأن غلطاتكم بالمئات. صديق النيران صديقة يومية فوق رؤوسنا، يومية ضربت المدرع حقي في 2016، وضب الإعلام كلها أن الحسن أبكر استهدف من الطيران الإماراتي. قلنا أبدا، واتصلت بكم وعنفي وأقول إنه صاروخ حراري على مدرعتي. أنا عادي نزلت منها وأنا كنت مستهدف، خرجت منها ورجعت، وأثناء وأنا في الطريق في نفس الليلة يصدر القرار من أمريكا أنني في قائمة الإرهاب. يعني أنا كنت مستهدف، يا إما أموت في المعركة، يا إما أن يصدر بي قرار في الخزانة الأمريكية لكي أكبل وتقيد حركتي. الحقيقة أنتم تعريتم، وتعرى حتى المطبلين ما عاد يستطيعوا يرجعوا. أنا بالحقيقة من الآن يجب علي أيضا أن أعتذر للرئيس والنائب والمسؤولين بشكل عام، ما عاد بأيديهم حيلة. يمكن أن احنا مش فاهمين أن إيش عليهم، يمكن أن احنا الآن مش فاهمين، يمكن عليهم ضغوطات أو عليهم وثائق. على الأقل خلونا لا عاد نقعد في مناكفات مع هؤلاء، ما نعلش معهم، خلونا ننقذهم احنا الآن، نعمل إنقاذ وعملية ونتشاور بعيد عن شوف يا شيخ سلطان العرادة، أنت من النوع اللي تحب المجاملة تقول لا خلونا بيسمعون الناس، خاصة في التواصل ما حد. يا سلطان قم بواجبك واتق الله في عمرك. يا جماعة قوموا بواجبكم كلكم، ما عاد شيء بداعي للمجاملات. الآن حصحص الحق، لا يجب عليكم ولا يجوز علينا أن نقف إلى هذا الأمر مهما كان. لازم من تضحية، قد نعاقب، قد نعاقب في مال ولا في حال ولا في رجال، لكن احنا ماذا نريد من أنفسنا؟ نأكل ونشرب بس ولا نقدم تضحية؟ قد نقدمها مثل ما قدموها الرجاجيل في الميادين، نقدمها احنا سياسيا، قد نخسر أموال أو حتى
حتى نسجن أو نقتل. إيش الفائدة من حياتنا إلا من أجل الله جل وعلا وأجل ثم وطننا. يا إخواني عودوا إلى رشدكم. إيران ما فرقت الحوثي ولا فعلت مثل ما فعلتم. لا يمكن أتحدى أنه هناك شخص ذهب لإيران وأعطوه دعم غير الدعم الذي يمشي مباشرة إلى عند الحوثي. من أول وهلة ربوه هذه اللحظة وهم يمشوه على صحيح ويخلوه يمشي ويدي قرار واحدة قرار عنده. أما أنتم وزعتوا قراراتنا وصادرتوا آراءنا ولا هذا وتعاتبونا حتى حقكم الملاقيف ووسائل الإعلام وعلى رأسها جريدة عكاظ، جريدة الزيف والكذب بدأت يعني تحمل ما تحمله صحف الإمارات وتتحاكى بهذا المنطق السيء. ماذا تريدون؟ وتحملون احنا شعب يمني مغفل، شعب يمني مرتزق، شعب يمني. يا جماعة أنتم استغليتوا أموالكم في إضعافنا وفي إهانتنا وفي بهدلتنا وفي تفريق صفنا، وإحنا أحيانا نرى وعندنا قدرة على أن نعمل كل شيء غير نستحي منكم. ولعل وعسى أو اليوم أو غدا ونترجى ولعل رحمة الله قريب من المحسنين. لكن رحمة الله قريب، لكن رحمتكم ليست قريب، رحمتكم البعيد. أما رحمة الله فهي قريب وستأتي بإذن الله. اتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله